هذا كيف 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 هذا بصح فيه من 5 ل 8. 5 ل 8 وين راح نزيها تجبد لك صح طيب بدي تصير السلام عليكم. نزيها روحي جبدي لي غوب. ام نسرين سلام، ريتا سلام. وي راه كاين جديد دوك نوريكم. انفو روحي يقول لك صاي هاتي انا نسكنها وزيدي جبدي لي. عندنا هاد لاغوب دخلت بها بالصاك تاعها، قولوا لي غير لاج 5 à 8 من 5 لل 8. هاي لا هاكا بها بالساكادو درت 240 شك شابه. فيها لي طاي من 5 ل 8. فيها هاد لا كولور صاي فيها 3 كولور. فيها البلو هاكا، فيها البلو هذا، وفيها الفيغ هاكا. ها هو الفيغ تاعها فيها من 5 لل 8 داير 240. هايلا بون لي ساكادو نبدوهم لكم في لاكيس. هنا رانا غير حاطين حبه حبه باش نبينوا الموديل وصاي. فوالا كاين هذا الموديل. سلام ام فريال سلام، عامر سلام. كاين توصل مغنيه. لا ما عندناش لا ليفريزون ني اور ولايه ني في الولايه. عندنا لا غوب هذه تابالي هايلا فرونسي لا غوب شابه. كاين دي بالغين هكا في الدوغي. لي بالغين في الدوغي شحال لي بونتور اللي باقيين؟ لا الصغار من 21 ل 23. ما طلب هذه شحال فيها لاج؟ من 4 ل 14 لا روب تابالي. كاين هكا هاي تشوفي وين نحط. كاين هكا في البلو نوي، عاود في الباج. هذه دارت 120000 هذه. هكا الباج بلو نوي والبلان. هذا البلان. وين محل في لي زاشالام بين رومبا تاع المرشد ورومبا تاع لي زاشالام. سي ربي يخليكي الا جابوا الموديل اللي كمل. لا حبيبه ما دخلش هذاك الموديل كمل. سلام وين حالين في وهران ام مالك في لي زاشالام بين الرومبا تاع المرشد ورومبا تاع لي زاشالام. شوف هذيك شبه هنايا هكا. شوف جايه برودي. هذه ثاني هاي هذه لا مارك تابالي. زيدي تشوفي كاين هاد الموديل تاع بريمارك هذا ثاني 120 من 3 ل 7 هذا فيه من 3 ل 7 وهادو فيهم من 4 ل 14 وهادو فيهم من 4 ل 14 هكا. فيهم 3 كولور 120000 هادو 120000 صاي. هادو رديهم. عندنا هادو 240 فيهم 5 à 8 وهادو حتى ل 14. عندنا هاد لونسامبل دخل جديد فيه من 5 ل 8. ها هو البونطالون تاعه ولا ليكات هكا. ها هنا فيه بروش، فيه هكا الغوز، فيه 2 كولور، وفيه الباج، فيه الباج والغوز هكا بالحزام تاعه. كومبينيزون باقي لك دوك نقول لكم الكومبي باقي لاج باقي 7 8 ماكسيموم 8 9. الكومبي هذا 290. هذا شحال؟ 290. هذا 290.
عندنا الكومبي راه فيه من 3 4 حتى ل 7 8. حاجه قلتي لي 8 9 8 9 باقي فيه حتى ل 8 9 هكا في النوار والموطارد والغاز. ها الغاز فوالا هكا. كاين هكا لي بالغين بالدوري فيهم لي بوينتور حتى لي بوينتور الدوري هذوك بالغين. شحال باقي حتى 33 وا يلبسوا. سنين لي روب تاع عام كاين لي روب عام انو مازال ما حطيتوش عام. لا بور لو مومون انو ما كاينش. كاين من 4 هادو ديروا 110000 وهادو 240 بالساكادو تاعهم. غرونا هادي هايله هادي فيها عام. دوك نوريها لك صاي. دوك عندنا هاد الموديل فيه حتى 9 10 من 2 3 ولا من 1 حتى ل 10 هكا انصامبل هكا 3 دي. هذا دار 100000. هذه فيها ان هايل هكا لا فيها ان 2 درت شحال لو بري 270 270. هذه فيها الغوز فيشيا فيه الغوز كلير. ها هو بالبونطالون هذا كيبدلوا قشهم في العيد شباب. هاد لونسامبل هكا فيه هذا من عام حتى ل 10 سنين. بون 10 سنين تاعها تلبس 8 هكاك من 1 ل 8. وكاين هكا الكريفيت هكا الغوز فيشيا وفيه الكري. لا فيه الموف هكا والفير. فيه بزاف لي كولور هكا الفير. هذا دار 100000 وفيه النوار كاع. هذا 3 دي وفيه الغوج. في مدام لي روب 18 24 هذيك اللي وريتها لكم. فهموني طنبوله الله يحفظك. دوك نفهمكم طنبوله من طنبوله. دوك نفهمها لكم بري كومبيان. نورمالمون قلت كاع لي بري. هذا 230 هذا 100000 راني نوري لكم فيه 100000. حاولوا تجيبوا انصامبل تاع جيبوا جين. لا حبيبه هذاك ما كانش لونسامبل. اختي تابعتوا ما عندكمش. كاين لي روب هادو فيهم حتى ل 14 ديروا 110000 هاد لي روب 120000 بلوتو 120000. فيها هكا وهكا والبلو نوي. هاي البلو نوي هادو ديروا 120000 120 فيهم لي طاي من 4 حتى ل 14. عندنا هاد الموديل هكا بيه بالسخت تاعه. نزيها حتى خلينا نشوف. مجدة جيبي لي سيغت تاعها هكا. هذا بالشورت الحزامه داير 130000 فيه من 3 حتى ل 10. هما لي كولور تاعه هكا فوالا. ما كاينش قشطه بنات 14 راه كاين في لي روب. سالي نجي تجيبي لنا لي روب 280. لا هادوك تاع 280 غادي يدخلوا في لاج الصغير. في الكبير ما يعاودش يدخل. عندنا لي روب كيما هكا داروا 220000. هادو فيهم من لاج من 6 حتى ل 10. راه تخلى لاج من 6 ل 9 ومن 7 ل 10. هادو داروا 220. عطيني تشوفي لي سيرتات. لا غير هكا نوري لي سيرتات كيما هذا تاع هادي الفير. ها ولا لي زونسامبل هادو البلو. ها ولا سيرت تاعها هادو داروا 130000 لي طاي فيهم حتى ل 10 هكا. فيه كروفيت هايلا الموف. زيدوا حطوا هم كاملين لي طاي صح. فوالا هادو فيهم من 3 حتى ل 10 داروا 130000. عندنا لي بول انكستنسو داروا 50000 فيهم البيبي. هما عاودنا دخلنا فيهم البيبي حتى فيهم لي غارسون لي في. فيهم لي غارسون لي في داروا 50000 فيهم بزاف لي موديل. راني درت لكم لايف سبيسيال على هذا. وريلي تشوفي
شحال؟ لي غونيير لا لا غير لي بول وحدهم. غادي نديرو 50. كاين لي كولون اشيم فوالا ديروا 25000 فيهم لي طاي حتى ل 12 اجي نجيب لنا بقاش تاع بنات هاك ان شاء الله. سمير ان شاء الله. ها هما لي كولون كاع اشيم هكا فيهم بزاف لي موديل هكا فيهم حبات كيما هادو يلبسوا غارسون هكا 60 هكا فيهم بزاف لي موديل تيشي تاعهم بارد شباب هكا فيهم بزاف لي موديل. ها مويلا هكا نوريكم. هذا جاك البنطالون شباب. هذا كيما يلبسوه يلبس غارسون شباب. فوالا فيهم بزاف لي موديل هكا. شوفوا هذا هكا كيف تعيشوا فيه. فوالا هادو فيهم حتى ل 12 بصح 12 تاعهم ما تلبسش 12 تلبس واحد يا ربي 10 وافيات هادو كاع داروا 100000. وين تايشي رانا في وهنا في لي زاشالان. هادي ما باقيش بزاف ما باقيش كاع لي بوينتور. هادي باقي غير حبات تاع 75000. هادي 75000 هي نورمالمون فيها من 26 ل 34 بصح باقيين حبات. هادي فيها لي بوينتور من 30 فوالا لا استغفر الله يا ربي فيها من 25 26 حتى ل 30 هكا شوف شابه بسكراتش هنايا هكا فوالا لي جيل ولا لي جين عندنا هادي لا اديداس تاع الضو هكا دارت 140 فيها من 28 ل 35. هادي عاود دخلت اللي ما لحقوش على لي بوينتور راه عاود دخلت. كاين هاد لي صندال هكا ديروا 100000 فوالا. كاين هادو ديروا 50000 بيبي وهادو فيهم حتى ل 24 موا ديروا 50000. هادي 50000 هادي ثاني 50000. كاين تاع لي غارسون ثاني هادو ديروا 80000 تاع ميكي فيهم من 3 موا 6 موا حتى ل 24 موا. فوالا نوريكم المحل من برا. ها فوالا رانا بين رومبا تاع لي زاشالا وراكم هابدين شغل راكم رايحين للمرشد. دونك رانا بين رومبا تاع المرشد ورومبا تاع لي زاشالا. محشي ثاني عندنا جديد ونحط لكم ان شاء الله. نعاودو نتلاقوا حشيه ان شاء الله. السلام عليكم.